من هنا في مباراة اشبيلية وريال مدريد ومباراة ريال مدريد واوساسونا اتكلمت عن الريال عنده مشاكل كبيرة جدا في الخروج بالكرة في ظل عدم وجود مودريتش. دي نقطة. تاني نقطة اتكلمت عنها وهي المشاكل الدفاعية لريال مدريد كفريق جماعي في الحالة الدفاعية وعلى المستوى الفردي. النهارده بيب جوارديولا قرا ريال مدريد ذاكروا تماما، لكن بعض لعيبة السيتي خذلوا نوعا ما بيب جوارديولا وما حققولوش النتيجة اللي كان بيحلم بيها. قبل اي حاجة ايدك ولايك، وما تنساش تعمل سبسكرايب للشانل وفعل الجرس عشان كل فيديوهاتنا الجديده توصل لكم، وتابعوني انا صاحب الكوره وتحليل مباراه ريال مدريد والسيتي. تعالوا نتكلم مع بعض من البدايه. فريق السيتي، تنظيم السيتي اهو، رياض محرز فاتح الملعب ناحيه اليمين، والناحيه اللي هناك زينشينكو فاتح الملعب ناحيه الشمال، وعندك دي بروين وبرناردو سيلفا الاثنين بيضموا في قلب الملعب وبيتحركوا بين الخطوط اللي هو في المساحه ما بين ظهر وسط ملعب فريق الريال وقدام خماسي دفاع ريال مدريد. بص معايا، برناردو هنا ساحب عين المدافع، فبالتالي مدي مساحه واريحيه وافضليه لرياض محرز انه يا اما ينطلق في مساحه او يتحط في موقف واحد ضد واحد، لان لو الراجل ده راح على رياض محرز برناردو سيلفا هيوقف المدافع هنا، فهيحط رياض محرز في موقف واحد ضد واحد. وده اللي بيعمله دايما بيب جوارديولا، واللي متابع حلقات انا صاحب الكوره يلاحظ ان احنا اتكلمنا في تحليل مباراه اتلتيكو مدريد والسيتي اللي هسيبه لكم في الفيديوهات المقترحه، وهسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن. ابقوا بصوا برده على الفيديو عشان تربطوا الافكار، هي افكار واحده لبيب جوارديولا بيطور فيها طبعا على حسب المباراه. رياض محرز استلم الكوره، بص برناردو سيلفا بدا يسحب المدافع ويجري بيه بره اللعب تماما، بره منطقه الكوره، كانه هيطلب الكوره في المساحه اللي هنا، فطبيعي المدافع ده هيروح معاه، فهتتخلق مساحه كبيره هنا لرياض محرز انه يبدا يخش لجوه عشان يعمل الخطوره اللي بيهدف ليها بيب جوارديولا. بس لاحظ معايا الموقف الدفاعي السيء لريال مدريد. بص هنا كارفاخال بعيد جدا عن قلب الدفاع، وبص قلب الدفاع وقلب الدفاع المسافه بينهم واسعه وكبيره جدا جدا، مفيش حد من وسط الملعب بيخش يملى المنطقه دي في العمق. يعني جابرييل جيسوس لو بدا يقطع هنا ممكن يسحب الراجل ده فيخلق مساحه في ظهره لدي بروين، وده اللي حصل بالمناسبه في كره الجول. بص جابرييل جيسوس سحب المدافع ودخل بيه لجوه، فوسع المساحه ما بين قلب الدفاع ودانيال كارفاخال. اتلعبت الكره العرضيه من رياض محرز، دي بروين هو اللي دخل في المساحه فسبق كارفاخال، فالتغطيه العكسيه من كارفاخال ما كانتش افضل حاجه، فبالتالي دي بروين سرق المساحه وسجل جول في الدقيقه الاولى عشان يصعب الجيم تماما على ريال مدريد. بص الناحيه الثانيه الشغل كله مش من اليمين بس، مش من ناحيه رياض محرز، لا لا لا، التوازن الهجومي في دم بيب جوارديولا والتنوع الهجومي. انا مش هاجم من الجنب اليمين بس، ولا هاجم من الجنب الشمال بس، ولا هاجم من الاطراف بس، لا انا هاجم من كل مناطق الملعب ومن كل المساحات. عشان كده في وينج بيفتح يمين وينج بيفتح شمال، اتنين من وسط الملعب بيضموا دايما في الهاف سبيس وبين الخطوط، ومهاجم صريح بيبقى في العمق، فانت مالي كل مساحات الملعب. كمل معايا وشوف هنا هتلاقي دي بروين بيسحب المدافع، بيسحب كارفاخال هنا، بياخده لجوه الملعب. فكره ايه؟ افتكر معايا مباراه ليفربول في الدوري 2-2، برضه هحطها لك في الفيديوهات المقترحه وهسيب لك اللينك بتاعها في الديسكربشن عشان تشوف الحالات وربط الحالات، عشان تتاكد وانت بتتفرج انه والله يا جماعه الموضوع ما مجرد حالات لعب، في حاجات في الملعب بتبقى حالات لعب، زي مثلا الجول بتاع فينيسيوس الثاني، دي حاله لعب. هي الفكره في الاساس شغل من انشيلوتي اللي هو انا عايز اخرج عن طريق الاجناب، بس الكوره انه راح فرناندينيو قبله وعدت من بين رجليه فجري فينيسيوس وبدا يقطع بشكل كتر لجوه ويحطها في الجول، ما مررهاش ما عملهاش، كل ده دي حاله لعب. انما دي بروين يسحب كارفاخال لجوه الملعب عشان يخلي مساحه هنا لفودن، عشان الكره تتلعب في مساحه كبيره هنا لفودن يروح معاه قلبه، فانت خرجت كارفاخال بره اللعب، خرجت قلبه من مساحته ومن مكانه كقلب دفاع عشان يروح يقابل فودن، وهنا في التكمله وراه دي بروين، فبالتالي انت حققت كده على الطرف موقف 2-1. ده مش حاله لعب، ده شغل مدرب، ده شغل محفظه بيب جوارديولا لعيبته. شوفها وعشان كده بقول لك واباكد عليك، انا سايب لك اللينك بتاع حلقه ليفربول والسيتي 2-2 في الدوري، سايبها لك تحت عشان تخش تشوف ازاي فودن كان بيحرر جواو كانسيلو في مباراه السيتي وليفربول، ازاي النهارده بنفس الفكره ونفس الطريقه، ازاي هنا فودن اتحرر من مجرد تحرك دي بروين. سحبت كارفاخال لجوه الملعب، دي مش حاله لعب، ده شغل مدرب، سحبته لجوه الملعب عشان اخلق مساحه على الطرف، اتمررت الكره من زينشينكو في المساحه الكبيره هنا لفودن، خرج معاه قلبه ساب مساحته كقلب دفاع، راح اتحول هنا كباك يمين. وبص التفوق العادي او الزياده العدديه اللي معموله على الجنب، دي بروين ومعاه فودن على قلبه بس، كارفاخال بره اللعب. كمل معايا وشوف نهايه الكره دي، دي بروين استلم بدون ضغط خالص، لان ليه بقى؟ زي ما بقول لك عشان في تفوق عددي 2-1، قلبه كان مع فودن مرر الكره بسرعه لدي بروين، فعلى ما يرتد قلبه يبقى دي بروين خد وقته وخد مساحته
على الكوره. بص بقى، كارفاخال وقلبه خرجوا بره الجيم، خرجوا بره اللعبه تماما. هنا كروس مش تمركز مدافع، مش هقدر الومه لان هو مش مدافع، هو بيلعب الحته دي ان هو بيخش خامس في وسط الملعب على حسب سير اللعب، اوقات هو واوقات مودريتش واوقات فالفيردي. بس بص معاك الكارثه بقى الدفاعيه، هنا انت بتتكلم ان قلب دفاع وباك خرجوا بره الجيم، دي مش حاله لعب، ده شغل مدرب، شغل بيب جوارديولا اللي اكبر بتحركات لعيبته ان الاثنين دول يخرجوا بره اللعبه. بص هنا ميليتاو اضعف وابطا حلقه في ريال مدريد. بص هنا جيسوس استلم ملف بيه مدافع جوه ال6 ياردة او قبل حدود ال6 ياردة، بيتلف بيه اللفه دي وهو بيلعب في ريال مدريد. وبص معايا اتنين اقرب لبعض من قلب الدفاع والباك. وبص رياض محرز فين؟ كل اللي احنا اتكلمنا عنه ده حاله لعب شويه لعيبه مع بعض بالصلاه على النبي؟ لا تبقى غلطان. هو لازمه المدير الفني ايه؟ المدير الفني بيقول باصي العب شوط بس. كل الشغل اللي حصل ده شغل مدير فني، شغل اتكرر في مباراه ليفربول، شغل اتعمل النهارده مع ريال مدريد. فرغت كل الزحمه والدوشه اللي معموله جوه في عمق الملعب وريال مدريد جاهز اصلا انه يتفرغ، دفاع ريال مدريد جاهز انه يتفرغ تماما. الحركه دي بتفكرك بايه؟ كانسيلو مباراه اتلتيكو مدريد اللي زي ما بقول لك هسيب لك اللينك بتاعها في الديسكربشن تحت. هي سيستم لعب، عشان بعض الناس اللي بتقول لك مفيش حاجه اسمها كده ولا شطرنج ولا الكلام الفاضي اللي بتقولوه ده، لا ده حالات لعب، ده شويه لعيبه هم اللي بيعملوا لا مؤاخذه شويه الحاجات الحلوه دي. هنا ستونز بيبلغ رياض محرز افتح الكلام اللي احنا حافظينه في محاضره ما قبل المباراه، والحاجه اللي احنا دايما بنشتغل عليها، افتح انت الملعب وشد الملعب قدر المستطاع. والناحيه اللي هناك فودن وزينشينكو فاتحين الملعب تماما عشان اوسع مساحات اللعب، عشان اخلق الفجوات اللي في الهاف سبيس زي ما حصلت في كره الجول الاول. كمل ونشوف. بص سيستم اللعب اللي انا بهدف ليه او اللي بيهدف ليه بيب جوارديولا. بص هنا لحظه بناء الهجمه لفريق السيتي. فريق السيتي لما بيبني الهجمه ريال مدريد بيضغط بشكل معين اللي هو ايه؟ انا عندي 5 في الحاله الدفاعيه، فما فيش اي مانع هنا فينيسيوس يبدا يضغط على قلب الدفاع، وهنا فلوران مندي يبدا يطلع مع رياض محرز. طيب واحد يقول لك طب مساحه فلوران مندي، المفروض ان فريق الريال بيلعب ب5-4-1، يعني معنى كده ان فلوران مندي لو راح يبقى في رباعي يبداوا يفتحوا الملعب، فالمفروض ان هم يقفلوا المساحه اللي في ظهر مندي. بص رياض محرز توجهه فين؟ توجهه يخش في المساحه هنا في الطرف في ظهر مندي، عشان المفروض ان ستونز هنا لو ده كانسيلو او ووكر هيمرر الكوره لبرناردو سيلفا، وبرناردو سيلفا يدي 3 لرياض محرز اللي هتتلعب 1-3. بص بيب جوارديولا مرر لرياض محرز، مرر هنا ستونز. ايه اللي خلى ستونز يخش لجوه؟ مش حتته، مش مكانه، مش حافظ المكان، مش حافظ ان ده الخط، ومش حافظ المنطقه دي مش بتاعته. عشان كده بقول لك لو هو كانسيلو او ووكر مرر الكره على طول لبرناردو سيلفا بوش رجله الخارجي زي ما بيعملوها كتير عشان تضرب الضغط او تفك الضغط اللي عامله ريال مدريد هنا بالاثنين. برناردو سيلفا يستلم المساحه فيضرب كروس فيمرر الكره لرياض محرز عشان يبدا ينطلق على الخط. عشان كده دايما الايد، حركه الايد اللي دايما بقول لكم عليها وفي كل ماتشات تقريبا السيتي بوضحها، لان دي الفكره الاساسيه في ظل وجود رياض محرز، لان رياض محرز لعيب بيحب يجي من بره لجوه، مش من النوعيه اللعيبه اللي بيحب يستلم في الهاف سبيس، لا هو بيحب ان هو يجي من بره لجوه، يقطع بشكل قطري لجوه، فخطورته دايما بتيجي من الحته دي. عشان كده دايما بيعتمد عليه بيب جوارديولا انه يفتح خط الملعب، يفتح ويشد الملعب عشان يخلق مساحات في العمق. عندك برناردو سيلفا وعندك دي بروينا بيجيدوا الحته دي بشكل كويس. فبص حركه ايده اللي هو مرر لرياض محرز. عشان كده برده التفصيله دي، وفي تفصيله كمان هنتكلم عنها في التحليل، خلت بيب جوارديولا يخرج ستونز بدري قوي. دفاعيا تعليقا برضو على حته، انا الموضوع ده اصله يعني انت مش متخيلين يا جماعه الموضوع ده مستغربه جدا، مستغربوا ان احنا نبقى في 2022 وكل الشغل اللي بيحصل في الملاعب وكل الفيديوهات اللي بتطلع للمدربين وهم بيحللوا الافكار اللي عملوها في الماتشات، ويجي حد في 2022 يقول لك انتوا بتقولوا ايه يا جماعه؟ مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها تاكتكس والكلام الفاضي ده انتوا اخترعتوه. الكوره شويه لعيبه وبالحب. اللي متابع حلقات انا صاحب الكوره واللي تابع تحديدا مثلا على سبيل المثال حلقه ريال مدريد واشبيليه اللي هحطها لكم برضو في الفيديوهات المقترحه وهسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكربشن عشان تبصوا وتربطوا وتشوفوا، وانت بنفسك لما تشوف الفيديوهات ورا بعض، تشوف الفيديو ده مع وتربطه بالفيديو ده وتربطه بمباراه اوساسونا وتربط شغل السيتي بمباراه ليفربول، تبدا تربط انت بنفسك وتتاكد انه يا جماعه لا ده فعلا شويه شغل تاكتكس. ما هو مش معقول اللعيبه تكون بتطبق نفس الحاجه كل مره، لا اكيد ده شغل مدرب. ريال مدريد عنده سلاح مهم جدا بيشتغل عليه باستمرار، ايه هو؟ الاجناب، وتحديدا الجنب الشمال ناحيه فينيسيوس. عشان كده بص الصوره دي وبص الصوره اللي بعدها وانت اللي هتجاوب، انا مش هقول حاجه، انت بنفسك اللي هتستنتج. هنا جون ستونز وهنا برناردو سيلفا، الاثنين في موقف 2 من السيتي على 1 من ريال مدريد، فبالتالي صعب جدا انه يتفوق عليك، او بمعنى اصح صعب جدا انه يتفوق على الكثافه الدفاعيه للسيتي. بص الحاله اللي بعدها ستونز ورياض محرز، مره كان ستونز وبرناردو، مره كان ستونز ورياض محرز. ده شغل لعيبه ولا شغل مدرب؟ فكر كده مع نفسك وقول لي في الكومنت. بص معايا بقى المره الوحيده اللي لقى نفسه فينيسيوس في موقف 1 ضد 1
عمل ايه. لحظه بناء الهجمه على الطرف اللي دايما بيركز عليها ريال مدريد، فينيسيوس ومعاه فرناندينيو بس، واقرب واحد لفرناندينيو واقف هنا مع كريم بنزيما. هتلاقي ان فينيسيوس كل فرناندينيو بالمهاره وبالسرعه، فهنا لما فينيسيوس لقى نفسه في مساحه 1 ضد 1 وعنده مساحه كويسه، جري انطلق جوه منطقه الجزاء، جول. النقطه الثانيه اللي ركز عليها جوارديولا، ودي برضو اتكلمت عنها وتحديدا في مباراه ريال مدريد واوساسونا. هحط لك الفيديو في الفيديوهات المقترحه وهسيب لك اللينك في الديسكربشن عشان تتفرج وتربط الاحداث. لوكا مودريتش هو اهم واحد في ريال مدريد بيقدر ينزل عشان يبني الهجمه، لان رباعي الدفاع وكروس وفالفيردي وكاسيميرو ما بيجدوش الخروج بالكره من تحت ضغط بشكل كويس. اذا الوحيد هو لوكا مودريتش. فبالتالي لوكا مودريتش لو نزل تحت عشان يستلم الكره زي ما كنت بقول لكم في الحلقه بتاعت اوساسونا، هتبدا تفقد الربط في عمق الملعب، فبالتالي مش هتعرف توصل التلت الهجومي بتاعك. لكن برضو في ظل ان لوكا مودريتش بينزل لتحت عشان يستلم، بيب جوارديولا عارف انه سلاح مهم. فبالتالي بص المربع الدفاعي اللي اتعمل على لوكا مودريتش ده، عشان لوكا مودريتش لو عرف يستلم الكوره هيسوح دفاع السيتي، فبالتالي انا هقفل عليه برباعي. وده نفس اللي حصل او عمله لو بتيجي مع اشبيليه في مباراه الريال واشبيليه. بص لوكا مودريتش بينزل كتير لتحت عشان الريال مش عارفه تخرج بالكوره، لكن كل مره بينزل يستلم بتلاقي زي ما اقول لك في العمق هنا لقيت مربع. بص هنا واحد نازل معاه ولازق في ظهره عشان يخليه يستلم وظهره للملعب، فبالتالي طول ما هو ظهره للملعب هيعمل ايه؟ مفيش فرق هيتم خلقه او صنعه في ارض الملعب، فبالتالي ريال مدريد بقى بيعاني تماما في بناء الهجمه. بص بقى لعيبه ريال مدريد بدون مودريتش، بدون العقل المدبر، بدون اللعيب اللي بيقدر يصنع الفارق من تحت، بيعملوا ايه في الخروج بالكره؟ اولا بص هنا الضغط على الباك وقلب الدفاع، وبص هنا الرقابه واحد مع واحد لكل لعيبه تحضير لفريق ريال مدريد، فبالتالي مفيش حد منهم يقدر يمرر لاي لاعب. فالحل الوحيد هو ايه؟ هم كده بيفضلوا الاطراف، فانا هلعب اللونج بول على الطرف. بص معايا بقى التنظيم الدفاعي اللي بيتعمل من بيب جوارديولا ما هواش حاله لعب. بيحصل ايه؟ بتتلعب الكوره هنا على الطرف لرودريجو، بص هنا زينشينكو هو اللي طالع معاه، وبص هنا قلب الدفاع مرحل وعامل عمق دفاعي. ليه؟ عشان لو الراجل ده ما عرفش يجيب الكوره، في واحد هنا عامل عمق، فما يخلقش موقف 1 ضد 1 اولا مع رودريجو، وما يخلقش فرصه لسباق سرعه مع رودريجو. فانا كده مأخر وعامل عمق عشان مجرد ما يبدا ينطلق رودريجو ابدا اقفل عليه، اقفل تماما خروج الريال بالكوره. الناحيه الثانيه يمكن الريال ملوش شغل كتير، حتى الاهداف اللي جابها الريال ما هياش نتيجه تاكتكس كبيره قوي او شغل كتير، هي اخطاء حصلت من لعيبه السيتي وحالات لعب بالمناسبه. يعني بص في حاجات وفي حاجات، انما في حاجه مهمه جدا مركز عليها او ركز عليها كارلو انشيلوتي على حسب سير الجيم. تعالى كده بص معايا انت وفكر بنفسك، ايه اضعف حلقات السيتي في الخروج بالكره في الجيم النهارده؟ ستونز. ليه؟ عشان مش مركزه، عشان مش حتته، مش حافظ المنطقه اللي هو فيها. فبص معايا هنا اسلوب الضغط بتاع فريق ريال مدريد، قافل هنا كل زوايا التمرير عشان يجبر السيتي انه يبدا يتنقل على زاويه هنا او على مساحه ستونز. انا بعمل ايه؟ انا بعمل حاجه اسمها توجيه ضغط، انا بخلي الضغط كله في المنطقه دي عشان اجبر لعيبه السيتي انها تنقل اللعب دايما على ستونز، عشان مجرد ما ستونز يبدا يستلم بص الضغط اللي بيحصل عليه هنا، وبص ستونز بيعمل ايه. انت عديت من فينيسيوس جونيور، المفروض ان انت تعمل ايه؟ كمل بقى كده. ايه اللي مخليك تخش للعمق تاني؟ بيحن دايما لمنطقته، بيحن للجزء ده، هو عايز يشوف الملعب من المنظور هنا، معذور تماما كل العذر. بس بص النتيجه، بدا يشتد الضغط عليه اكتر بواحد كمان بلوكا مودريتش بيقرب معاه، فقفل عليه. فبص المساحه الكبيره بين قلبين الدفاع، طبيعي انت لما بتيجي تبني بتفتح مساحات الملعب. فبص بنزيما لو الكره دي اتمررت لبنزيما في المساحه هنا، ما تمررتلوش في رجله، تتمرر له هنا في المساحه دي عشان يلف جول. الشوط الثاني يمكن المردود الهجومي للسيتي على الاطراف قل ليه؟ عشان بدا كارلو انشيلوتي يعمل كثافات دفاعيه على الاجناب. بص معايا المربع ده في مواجهه ثلاثي من السيتي، ما بقاش المساحه متاحه زي الاول في الشوط الاول، ان دايما رياض محرز بيستلم في موقف 1 ضد 1، لا ده بقى موقف 4 من الريال على 3 من السيتي. اي نعم ده اثر على عمق الملعب، عشان كده هو نزل كامافينجا عشان يبدا يغطي المنطقه في عمق الملعب. كذلك الحاله على الناحيه الشمال، بص التفوق العددي 3 من الريال على 2 من السيتي، فبالتالي المردود الهجومي للسيتي في الشوط الثاني قل عن الشوط الاول. انتهت حلقتنا النهارده، اتمنى الحلقه تكون عجبتكم. لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، اعملوا سبسكرايب للشانل وفعلوا الجرس عشان كل فيديوهاتنا توصل لكم.